ولا تجد لسنتنا تحويلا. ولا تجد ايه؟ لسنتنا تحويلا. السنن الربانية هي النظام والقوانين التي وضعها الله تبارك وتعالى لهذه الأكوان، ولا تستطيع هذه الأكوان أن تتحول عن هذه السنن والقوانين. مش كده؟ وذلك عالم الخلق. عالم الايه؟ الخلق. اسمه عالم الايه؟ الخلق. لا تبديل لخلق الله. لا تبديل، يعني الشمس تطلع هنا تغرب هنا، المية قوانين الطفو، يجي أرشميدس يكتشف قوانين الطفو، يجي نيوتن يكتشف قوانين الحركة، يجي أينشتاين يكتشف قوانين بقى النسبية والكم والقصص بقى. كل هذه القوانين موجودة، هو بس بيكتشفها، بيكتشف وجودها، إنما هي موجودة وماشي عليها كل حاجة. وهؤلاء العلماء الذين اكتشفوا كل هذه القوانين بنقول لهم متشكرين، لأن هذه القوانين تأتي عند نقطة وتعجز. يبقى ربنا سبحانه وتعالى ممشي العالم على قوانين، وهذه القوانين عشان تريح الناس، لأنك أنت لما تكتشف القانون بتاع الحاجة تستريح، عارف ان الشمس هتطلع من هنا وتغرب هنا. مش معقول كل يوم بقى هتلاقي حاجة من غير قانون، يعني الشمس تطلع من هنا مرة ومن هنا مرة. انت نفسك مش هتعرف هتمشي ازاي. انت عاوز تروح اسكندرية مش هتبقى عارف القانون، مش هتبقى عارف ان القطر ساعتين، ممكن القطر ياخد بقى من غير قوانين، ما تعرفش حياتك هتمشي ازاي. فمن من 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 قديم الازل والإنسان يبحث عن القانون. عن الإيه؟ القانون. بيفضلوا يدوروا على القوانين في كل أنحاء الحياة. قوانين في الفيزياء، قوانين في الكيمياء، قوانين في الطب، قوانين في مش عارف إيه، قوانين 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 قوانين، لحد ما تعبنا بالقوانين. يجي بقى القانون يجي عند نقطة معينة كده ويروح واقف يقول لك لا، أنا لحد هنا. لحد هنا دي معناها ان في بقى حاجة تانية، بقى في حاجة وراء القانون. في حاجة ايه؟ في عالم وراء الايه؟ القانون. يعني مثلا انت تيجي للذرة، قعدوا اكتشفوا لحد بقى ايه، ما لقوا الذرة ديت نواة والكترون بيدور حواليها 3000 كيلو في الثانية. الالكترون ده بيدور حوالين النواة ويعمل سحابة ضبابية من كتر دورانه، وبيدور كمان حوالين المحور بتاعه، يعني بيدور حوالين محوره وحوالين بسرعة هائلة جدا من 3 مليار سنة. والإلكترون ده بيدور الدوران ده، بيجيب الطاقة منين؟ يقول لك لا ما نعرفش. يعني اينشتاين ده انت راجل بيجيب الطاقة منين؟ يقول لك لا ما اعرفش. يا ما اعرفش. طب ما فيش، مش ممكن تعرف؟ لا مش ممكن اعرف. يعني ما فيش عالم ادعى انه يعرف او هيعرف هو بيجيب الطاقه منين. تيجي مثلا في الخليه النباتيه والخليه الحيوانيه، يقعد يقول لك الخليه بتعمل كذا، وكل حاجه جوه الخليه اكتشفوا بتعمل ايه، اللي بيجيب الاكسجين منين وبتدخل ايه، كل حاجه اكتشفت. طب هل قوانينكم تقدر تشرح لنا الحياة التي تدب في هذه الخلية بتيجي منين؟ يقول لك لا ما نعرفش. يبقى مش عارفين، يبقى هم عرفوا الأشياء ولم يعلموا ماهية الأشياء. يبقى هم عرفوا الأشياء كما وحسابا وكتلة، ولكنهم لم يدركوا ماهيات الأشياء. يبقى هناك عالم آخر اسمه عالم الأمر. يبقى في عالم الخلق لا مبدئ، في عالم الايه؟ لا تبديل لخلق الايه؟ الله. قوانين ماشية في عالم الخلق
ما تقدرش. فعالم الخلق هو بروز الأسباب عن الأسباب، وهو عالم الجعل، وجعلنا الليل والنهار خلفة لمن أراد، يعني إنما بروز الأشياء وانفهاقها عن الله هو ده عالم الأمر. عالم الإيه؟ إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له إيه؟ ده بقى اسمه عالم الأمر. عالم الأمر ده ملوش قوانين. عالم الأمر ده ما فيهوش إيه؟ قوانين خالص. وانت عشان ربنا خلقك في عالم الخلق انت مقيد بالقوانين. انت مقيد ايه؟ بالقوانين، تقيد تام، ما تقدرش تخرج عنها. ربنا سبحانه وتعالى هو الوحيد الذي يستطيع ان يتحكم في هذه القوانين فيبطلها. فالنار بتعذب، خلى سيدنا ابراهيم في النار وما عذبتوش. والميه بتحيي، جاب الطوفان بتاع سيدنا نوح موت الناس. يبقى بالسبب الواحد ربنا سبحانه وتعالى يستطيع ان يعذب وينعم بالسبب الواحد. انما في عالم الخلق لا، في عالم الخلق النعيم له اسبابه والعذاب له ايه؟ اسبابه. لو رحت بقى عالم الامر هتجد ان الله تبارك وتعالى قد خلق الجنة للتنعيم، وهو قادر ان يعذب من بها، وخلق النار للتعذيب وهو قادر على ان ينعم من فيها. كل القوانين ربنا هو القادر، هو ويقدر ينعمك في الظاهر ويعذبك في الباطن، ويعذبك في الظاهر وينعمك في الايه؟ في الباطن. فاخذناهم بغتة، شوف ده عذاب وهم لا يشعرون. اخذناهم ايه وهم ايه؟ ما حسوش. وانت في الظاهر كده تلاقي واحد مثلا تضربه عربية ولا اي حاجة ويروح المستشفى ويصحى بقى يغمى عليه ويصحى في المستشفى، يقول لهم هو انا فين؟ يقولوا انت ما تعرفش ان ضربتك عربية؟ يقول لهم لا ولا حسيت، ما يعرفش. والناس متقطعة حواليه عشان خايفة عليه وهو ما حسش. هو الوحيد ربنا سبحانه وتعالى. يبقى في عالم الخلق وعالم الايه؟ عالم الخلق كله قوانين وتقييد، وعالم الامر كله ايه؟ بلا ايه؟ بلا قوانين. انت بقى جسمك من عالم الخلق، وروحك من عالم الايه؟ عشان هجي لك بقى الايات اللي بعديها، ويسالونك عن الروح قل الروح ايه؟ من امر ربي، مش من خلق ربي، من امر ربي. يبقى في حاجات من الامر بقى، وفي حاجات من الايه؟ من الخلق.